الدرس ديالنا اليوم مشاهدينا الكرام غادي يكون واحد الكويز على اخر يونيت اللي هي يونيت 10 brain drain. نبداو بالتمرين الاول. fill in the gaps with the appropriate word from the list. كيف العاده غادي نعمرو هاد الفراغات هادو بهذوك الكلمات اللي عندنا abroad هو الخارج يعني على برا من المغرب. مثلا المغرب يعني abroad بحال الامريكان يوروب اكسترا. low شي حاجه ناقصه. unemployment البطاله. immigration الهجره. opportunities هما الفرص. so number 1 brain drain is the of professional workers to developed countries. كنظن ان هذا باين. true salaries are usually in most developing countries. إذا developing countries هما ضد نتاع developed countries. 3 many students continue their education to decide to stay there. يعني وكيقرروا باش يبقاو تمايا. the local government should provide job to their talented workers. يعني الدولة خصها provide تمنح خدمات عمل to their talented workers لدوك العاملين اللي هما موهوبين لديولها. 5 rates are high in the African continent. إذا بحال قلتي المعدل نتاع شي حاجة عالي في القارة الإفريقية. إذا نبداو بالأول. brain drain is the immigration of professional workers to developed countries. 2 salaries are usually low in most developing countries. 3 many students continue their education abroad and decide to stay there. 4 the local governments should provide job opportunities to their talented workers. 5 unemployment rates are high in the African continent. نشوفوا التمرين الثاني. put the words between brackets in the correct form. إذا غادي نديرهم في الفورم الصحيح. إلا عندك verb خصك تشوف واش تردو adjective ولا noun etc. some people are patients they can't wait even a few minutes. يعني بعض الناس هما يا patience هو الصبر ما كيقدروش يتسناو حتى بعض الدقائق. اذا الجواب نتاع هذا باش ما نطولوش في الفيديو الجواب نتاع هذا السنتنس هو impatient يعني غير كيف نشرح لكم غير صبورين. 2 you need to have a member card if you want to join our club. يعني خص تكون عندك واحد لاكارت نتاع الاشتراك باش تقدر تدخل الكلوب ديالنا. اذا هذه membership. 3 with the invent of the mobile our life has become easy. هاد invent درناها شحال من خطرة. invention it is believed to say that Moroccan team can win the World Cup. يعني شي حاجة باللي كنا عارفين شنو هي باش نقولوا زعما باللي المغرب باللي فرقة المغربية تقدر تربح كأس العالم. إذن it's unbelievable صراحة. 5 يعني شي حاجة لا تصدق. 5 a brain drain is an important phenomenon that requires serious action. يعني important. التمرين الآخر fill in the gaps with the appropriate word from the list. إذا هنا عندنا relative pronouns حنا غادي نحطو كل واحد في بلاصتو. نشوفو الأولانية. the woman lives next door is an architect. يعني ديك المرأة اللي ساكنة حدانا هي architect. إذا واش which ولا whose ولا who. إذا هنا الجواب صحيح هو who. Marrakesh is a city many tourists spend their holiday. يعني مراكش هي واحد مدينة اللي بزاف ديال التوريست كيدوزو فيها العطلة ديالتهم. إذا مش غنديرو who ولا where ولا which. إذا غادي نديرو where. نكرهضو على une place واحد المكان. 3 Facebook is a social network has grown so quickly. يعني الفيسبوك هو واحد social network اللي بحال قلتي تطور بالزربة. واش which ولا whom ولا when. الجواب الصحيح هو which. 4 the boy you met yesterday is my brother. يعني الدري اللي تلاقيتي معاه البارح هو خويا. واش whose ولا who ولا whom. الجواب الصحيح هو
هم ماشي هو، لانه you met yesterday. يعني هو هنا في هذا الموضع هذا كاين في موضع ديال الاوبجكت ماشي السبجكت. يعني ماشي هو اللي دار شي حاجه، ماشي هو اللي مشى وتلاقى مثلا داك الدري اللي اللي كيهضر مع هذا الشخص. لا، هذاك الدري هو اللي تلاقى مع الاخ نتاعي. اذا هو فاعل شنو دار؟ تلاقى مع الاخ نتاعي. الاخ نتاعي هو the boy مثلا، هو object. 5 the student eyes are blue is American. يعني هذاك التلميذ اللي عينيه زرقين هو امريكاني. اذا واش غنديرو which ولا هو ولا whose؟ هنا كنهضروا على عندنا قلنا eyes are blue اللي عينيه زرقين، كنهضروا على واحد الحاجه اللي هي ديالته. سو كنستخدموا البوسيسيف pronoun اللي هو whose. 6 the reason many people didn't come to the party is because they haven't received their invitations. يعني السبب علاش بزاف ديال الناس ما جاوش للحفله لانهم ما حصلوش على لي زانفيتاسيون ديالهم. اذا هنا كنهضروا على reason السبب اللي هو why. the reason why كتقال هاد العباره the reason why السبب علاش ما درتيش شي حاجه هو كذا وكذا. 7 the government gave some financial assistance to people houses were damaged by the heavy rains. إذا الدولة عطات بعض ديال المساعدات مالية لدوك الناس اللي المنازل ديالهم تضرروا من داك الشتاء اللي كانت. إذا هنا كنهضروا على الناس ولكن كنهضروا على الناس اللي المنازل ديالهم تدهوروا، يعني بحال قلتي ريبو ولا. اذا غادي نديرو whose لان كنهضروا على اللي المنازل ديالهم طاحوا ولا المهم damaged. نشوفوا اخر تمرين. respond to the following situation. You couldn't go to a picnic with your friends last weekend because you were too busy. ما قدرتيش تمشي البيكنيك مع الصديق ديالك مثلا last weekend الويكند اللي فات لانك كنتي مشغول. express regret يعني غادي تندم انك مثلا كنتي مشغول في هذيك اللحظه اللي مشى فيها الصديق ديالك البيكنيك. so you say for example I wish I hadn't been busy last weekend. هذا هو الاخرت الفيديو، كنتمنى انه يكون عجبكم. الا عجبكم ما تنساوش تضغطوا على الجيم، والا كنتو دائما جداد في لاشين ما تنساوش تضغطوا على زر سبسكرايب وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ان شاء الله. وكيف العاده شكرا على المشاهده، الى اللقاء في درس اخر ان شاء الله.